कौन सी आया था जहाँ से वन? अच्छा, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन यंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम व इन यख्ज़ुलकुम फमन ज़ल्लज़ी यंसुरुकुम मिन बअदिहि व अलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुमिनून। वमा कान लिनबिय्यिन अन यग़ुल्ल वमन यग़लुल याति बिमा ग़ल्ल यौमल क़ियामह थुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ़्सिन मा कसबत वहुम ला युज़लमून। अफ़मन इत्तबअ रिज़वानल्लाहि कमन बाअ बिसख़तिन मिनल्लाहि व मावाहु जहन्नम व बि'सल मसीर। हुम दरजातुन इंदल्लाह वल्लाहु बसीरुम बिमा यामलून। अगर अल्लाह तुम्हारी मदद يترجم أمير المؤمنين هذه الآيات الآن إلى الأردية. يقول الله تعالى: अगर वो तुम्हें छोड़ दे तो कौन है إن ينصركم الله فلا يمكن أن يغلبكم أحد وإذا ترككم فمن ذا الذي يمكن أن ينصركم. لذلك فعلى المؤمنين أن يتوكلوا على الله وحده، ये मुमकिन नहीं किसी नबी के लिए कि वो ولا يمكن لنبي أن يخون، खयानत करेगा। ومن خان उस चीज़ को يأتي जाहिर कर देगा या ले आएगा जिस उसने खयानत की थी। بما خان فيه، हर शख्स को ثم كل إنسان سوف يعطى جزاء أوفى لما كسب के जुल्म नहीं किए जाएंगे। ولن يظلم أحد منهم जो भी إطلاقا. अल्लाह की रज़ा की पैरवी करे, من يتبع رضوان الله تعالى जो अल्लाह की नाराज़गी هل يمكن أن يكون كمن يرجو بسخط الله وغضبه क्या ही बुरा ठिकाना है। ومصيره جهنم وما أسوأه من مصير. अल्लाह है। ये लोग मुख्तलिफ मरातिब الناس يكونون على مراتب مختلفة عند الله، वल्लाहु बसीरुम बिमा यामलून। والله يبصر अच्छी तरह بكل ما يفعلونه. करते हैं या करते रहें। ये आयात हैं जिनमें से जहाँ هذه आज के दर्स में هي بضع آيات سوف أفسرها قدر الإمكان في درس اليوم. والآية الأولى هي: إن ينصركم الله فلا غالب لكم अल्लाह तुम्हारी मदद फरमाए। وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده. खजल का माना है छोड़ देना। खजलहु الخذل यहाँ कहते हैं मुराद الترك، يقولون خذله ترك نصرته وإعانته. एआनत और मदद छोड़ दी। यहाँ एआनत होना चाहिए, लफ्ज़ आनत लिखोगे, एआनत ही है। يقول أمير المؤمنين बस फजूलन के माने होंगे मदद والخذول वाला या الذي يترك نصرة صاحبه ورد، وهذا ما قال في أقرب الموارد. يقول الله تعالى: إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده. هذا ليس سؤالا وإنما هو استفهام إنكاري، कभी कुदरती أي बात है कि हरगिज़ नहीं हो सकता।
أن الجواب لا يمكن أن ينصركم أحد إذا خذلكم الله. उस सवाल का इनकार शामिल समझा जाए तो कहते हैं इस्तिफहाम فالاستفهام الإنكاري هو سؤال يكون جوابه مضمونا فيه. मंज़िल लज़ी यंसुरुकुम मिन बादे, ये भी आयत था, कौन है जो उसके فقوله تعالى فمن ذا الذي ينصركم من بعده، जवाब पूछने की खातिर नहीं बल्कि इसका जवाब इसमें मुज़मिर है कि कोई भी नहीं जो ऐसा कर सके। هو تأكيد لهذا الاستفهام الإنكاري. بل هو الاستفهام الإنكاري. فمن ذا الذي ينصركم من بعده، أي لا أحد يمكن أن ينصركم بعد ذلك. كل المفسرين قد ربطوا موضوع التوكل بهذه الآية وذكروا الأمور التي ذكرتها من قبل، وليس هناك شيء خاص ذكروه في هذا الصدد. لذلك سوف أتناول هذه الآية بالتفسير بناء على بعض الروايات الأخرى وخاصة عن الخيانة. अच्छा वो बात की है, ठीक है। इन यंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम, يقول الله تعالى إن ينصركم الله فلا غالب لكم. कोई गालिब नहीं आ सकता। وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده. الترك هنا يعني عند بعض المفسرين ترك إعانة، وهذا ليس صحيحا. صحيح أن من معاني ترك الإعانة، ولكن لا ينطبق هذا المعنى هنا، بل إنما يعني ترك أحد، لأن الله تعالى إذا تخلى عن أحد تخلى عن نصرته أيضا، بل ليس يمكن أن يترك الله أحد ثم لا يترك نصرته. المراد أن الله تعالى لم يخذلكم، أما إذا خذلكم فلا أحد يستطيع على نصرتكم، وسوف يصبح الآخرون غالبين عليكم. هذه الآية تتضمن إنذارا ففيها بشرى أيضا بأنكم لن تتلقوا نصرة الله في الظاهر في غزوة أحد، ولكن لستم من المخذولين، ومن لم يخذله الله تعالى فلا حزن ولا هم عليه. والآية التالية والجملة التالية وعلى الله فليتوكل المؤمنون أيضا يدعم هذا المعنى. الذين يتوكلون على الله تعالى عليهم يعرفوا أنهم ليسوا ممن يتركهم الله تعالى، لأن الذي يترك الله تعالى فلا يمكن أن ينصر أحد. وكلمة بعد هنا أيضا يجب أن نتأمل فيه، وهو ينفعنا في حديثنا مع المشايخ. بعضهم يقولون أن البعد يعني البعد الزمني، ولكن عندما يأتي البعد عن الله تعالى فلا يمكن أن يعني البعد الزمني، لأنه ليس لله بعد. يقول الله تعالى هنا فمن ذا الذي ينصركم من بعده. فمن ذا الذي ينصركم بعد الله تعالى. لو كان البعد هنا بعدا زمنيا فالحديث يكون هنا عن فناء الله ووفاته والعياذ بالله. فالبعد هنا يعني من دون الله سوى الله وخلاف مشيئته. من ذا الذي يستطيع أن ينصركم. هذه المعاني قد ذكرها أهل العلم أيضا، ولا سيما الملا علي القاري قد
ذكر هذا الأمر في تفسير شرح حديث لا نبي بعدي وغيره من المفسرين أيضا. إن لا أتذكر قطعيا الآن أسماء هؤلاء، إنهم يقولون छोड़कर उनकी فيقولون لا نبي بعدي، يعني لن يكون نبي بعد الرسول صلى الله عليه وسلم خلافه ومخالفا له ولشرعه. के मुनाफी नहीं ويقولون أن هذا الحديث لا يتنافى مع बात का लफ्ज़ قول الله تعالى وخاتم النبيين. यही नहीं बाद और आयात में भी इस्तेमाल हुआ है। وكلمة بعد قد وردت عن الله تعالى في آيات أخرى. والملا علي القاري قد استنبط من آية أخرى بأنه لا يكون لله بعد، और उसके अलावा उसकी मुखालफत ولكن ورد كلمة بعد بالنسبة لله تعالى. हो सकते हैं जहाँ बाद अल्लाह का जिक्र मिलता है। فبأي حديث بعد الله يؤمنون. ثم يقول الله تعالى وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وهذا رد على هذا المفسر الشيعي. إن الله تعالى لا يقول أن المؤمنين يتوكلون على علي، بل يقول أنهم يتوكلون على الله تعالى. وقد قرأت عليكم عبارة من قبل जिन पर सिर्फ يقول الشيعة فيها أن عليا هو الذي كان يتكل عليه المؤمنون، بل الرسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا، ولو لم ينقذهم علي لم يسلموا. ला फता इल्ला ولذلك قيل عندها لا فتى إلا علي. लोग बेचारे لا أحد اليوم يحفظ المؤمنين तब तक बैठे रहे जब तक ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا علي. ولم يتدخل جبريل أيضا ولم يأتي لنصره، आने की मजाल नहीं। وكأن جبريل لم يكن يدخل في هذا المجال. जब हजरत كان يرى ما يفعل بالرسول صلى الله عليه وسلم ولكنه لم يستطع يفعل ذلك، بل علي تقدم ونصر الرسول صلى الله عليه وسلم. इसको कहते हैं وهذه هي المواساة الحقيقية، هذا هو الأنس والقرب और गुर्बत का इजहार। الذي تحلى به علي. जिब्राइल أما جبريل فجلس يراقب من بعيد. माँ लिखते हैं कि जब हजरत यूसुफ إن هؤلاء العلماء يقولون कुएं में फेंका गया أنه عندما ألقي يوسف عليه السلام في البئر का जो तस्वुर है मकानी ف अजीब व गरीब है। فجبريل فعل هناك أمرا عجيبا. هذا ما يقول هؤلاء العلماء. إنهم يظنون أن الملائكة ينزلون نزولا ماديا، वजूद मकानों के साथ वाबस्ता होते हैं। ويعتبرون ويتصورون كأن للملائكة وجودا ماديا، चले कहते हैं वो 107वें आसमान पर थे ويقولون أن الجبريل كان في السماء السابعة عندها. मगर मुझसे खुद لا أتذكر في أي كتاب ورد هذا، ولكن قد قرأت لأحد العلماء من كراتشي मेरे सफर में हम रात إذ كان معي في سفر إلى لاهور، وقد ذكر لي इसकी क्या बात करते हैं। كيف تتحدث عن تقدم العلم في هذا الزمن. तो ये देख هذه المراكب السريعة المخترعة في هذا الزمن لا قيمة لها. ألا ترى أن الإخوة يوسف عندما ألقوه في البئر كان جبريل في السماء السابعة، وقبل أن يصل يوسف إلى الماء نزل جبريل من السماء السابعة وحمله على أجنحته فلم يصب يوسف. मोहम्मद रसूलुल्लाह से कोई मुआसात नहीं जिब्रील की। هذه مواساتهم مع عيسى عليه السلام ويوسف وغيره، ولكن لا مواساة لجبريل مع الرسول صلى الله عليه وسلم. ماذا تقولون؟ أين عدلكم؟ كأن الله تعالى بدون علي لم يملك قوة، देखते रहे कि क्या وما كان جبريل أيضا أن يفعل شيئا، بل ظل يراقب. وعندما أنقذ علي الموقف عندها نزل جبريل. तरदीद फरमा الله تعالى يكذب هذا الأمر है फलियत ويرفض هذا الأمر ويقول وعلى الله मोमिन हो तो फिर सिर्फ अल्लाह पर तवक्कुल करना है। और तवक्कुल के मजमून में मोहम्मद يقول الله تعالى إذا كنتم مؤمنين فيجب أن تتوكلوا على الله وحده. فيما يتعلق بالتوكل فمحمد رسول الله لا يتوكل إلا على الله، ولا يتوكل على إنسان ولا الملائكة. तवक्कुल करते
كان توكله على الله وحده. फरिश्तों के जरिए فيما يتعلق بنصرة الملائكة للمؤمنين فقد ذكر الله تعالى هذا الأمر في مكان آخر بالنسبة لغزوة بدر، बाद में बहुत में وسوف أتناول هذا المبحث في مناسبة أخرى إن شاء الله. की जब बात हो रही أما الآن فأخبركم أنه إذا كان هناك حديث عن التوكل فيجب أن لا يخطر ببال المرء إلا الله، وهذا هو التوحيد الكامل. तवक्कुल मोमिनून فقوله تعالى وعلى الله فليتوكل المؤمنون يؤكد أن على المؤمنين أن يتوكلوا على الله وحده. وبالنسبة لغزوة أحد فالتوكل يعني لا تظنوا أن الله تعالى قد خذلكم وترككم، तवक्कुल भी किया जाता है। لأن الذي يترك صاحبه لا يوثق به ولا يتوكل عليه. الذي يكون الإنسان موقن بأنه لن يتركه فهو الذي يثق به. इस तरह दरसरफ नजर फरमाया كان الله تعالى يريد أن يؤكد هنا बयान है गोया कि مرة أخرى على اللفظ الذي मैंने तुम्हें कैसा माफ फरमा दिया, कैसा तुम्हारी गलती को اللفظ الذي قام به عن التقصير الذي حصل من المؤمنين يوم أحد، وكأنه يقول انظروا كيف أننا قد عفونا عنكم، كأنه لم يكن منكم أي تقصير، فكيف يمكن أن يخذلكم ويترككم فعليكم أن تتوكلوا عليه كل التوكل. هذا هو المعنى الذي تبين هذه الآية. वमा कान लिनबीन अन यगुल्ल वमन यगलुल याति बिमा गल्ल यौमल क़यामा। ويقول الله تعالى وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. لا يليق بنبي أن يخون، करेगा नबी तो कर ही नहीं सकता। ومن خان النبي لا يمكن أن يخون، ولكن ومن خان के दिन उस खयानत का बोझ أيا كان आएगा فإنه سوف يأتي يوم القيامة حاملا خيانته، ثم كل إنسان يجزى بحسب ما كسب ولن يظلم شيئا. रखने चाहिए। الآن أبين معاني مختلفة للغل، मुताबिक होना لأن كل كلمة ينطبق معانيه حسب السياق، ولا يمكن أن ينطبق كل معاني الكلمة مجتمعة في سياق مرة واحدة، كما لا يمكن أن ينطبق كل معنى من معانيها في كل مكان. مثلا نستخدم كلمة نزول في لغة بمعاني مختلفة. نزل قلبه يعني تضايق من فلان، ونزل من الجبل أي نزل من قمة الجبل إلى الأرض، ونزلت عزته أي زالت. सोना उतर وكذلك نزول كلام الله، نزول الله ونزول المطر ونزول الحديد، كل هذه معاني مختلفة للنزول هنا، ये सारे माने मुराद लिए जा सकते हैं। ولا يمكن أن تنطبق هذه المعاني كلها في كل مكان. इसलिए गल्ला के मुख्तलिफ मानी देखिए जहाँ فلذلك لابد أن نرى ما هي المعاني المختلفة لكلمة غلة، आसान मानी होंगे, जहाँ दूसरे ويجب أن نطبق للرسول من معاني الغلة ما يليق به. वो माने वही होने وبالنسبة للناس الآخرين نطبق المعنى الذي يليق بهم، ولكن لابد أن نأخذ المعنى الذي تؤكده اللغة والقرآن الكريم. उसके बगैर अपनी तरफ से माने नहीं बना सकते आप। بدون ذلك لا يحق لنا أن نخترع من عندنا أي معاني. ورد في غريب القرآن ولغات القرآن माने खुद ब खुद ज़ाहिर हो قد وردت آيات مختلفة عن غلة अल्लाह से माने وتتضح منها هذه المعاني. من معاني غلة الخيانة. गरीबुल कुरान ने यही आयत दी है माँ का وقد ورد صاحب غريب القرآن هنا قول الله تعالى ما كان لنبي أن يغل، खयानत से मुराद ولم يقل أن الخيانة هنا الخيانة بالمال، बस गल्ला का ये इतलाक अमूमी है فالغل هنا की जाए। بمعنى خيانة عامة، أي أحد يؤتمن الأمانة فلا يحفظها، इसी तरह माने पेश नजर रहेंगे। وهذا هو المعنى الواسع سوف ينطبق على النبي. क्योंकि
هنا ليس الإشارة إلى أي سرقة كسرقة كما يسرق السارق، لأن النبي أعظم شانا، जिम्मेदारियों में وإنما المعنى هنا للغل بالأمانة التي उनको कुरान تلقى عليه فإنه لا يقصر فيها، وهذا المعنى تضمه آية حمل الأمانة القرآنية. आम रोजमर्रा की चोरी فهذا يؤكد أن الغل لا يتعلق कुरान करीम بالخيانة وبالسرقة في مال، وإنما المراد هنا أمانة القرآن، أمانة الشريعة، चुनाचे अल्लाह ताला फरमाता है كما يقول الله تعالى से सब إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها. فكل فأبينا أن يحملنها وأشفقنا منها فكل الشخصيات كالسماوات والأرض والجبال خفنا من أن يحملنا कामिल आगे बढ़ा और أمانة القرآن، ولكن الإنسان الكامل رسول الله صلى الله عليه وسلم تقدم وحمل هذه الأمانة. कि वो عندما يقال عن النبي أنه لا يخون، मुराद उसकी वो अमानत فكما قلت فالمراد منه أنه لا يخون في الأمانة التي سلمها الله عليه، खयानत करता है أي أنه لا يخون في شيء أدنى ولا في شيء أعلى، لا يخون أبدا في أي حالة مهما ابتلي. से अमानत में खयानत नहीं करता إنه لا يمكن أن يكون في الأمانة التي يسلمها الله تعالى في يده، هذه الأمانة يقوم بها كل الأنبياء مع الرسول صلى الله عليه وسلم، मानों को لأن الله تعالى يقول ما كان للنبي أي نبي. कि बहुत से मुफस्सिरीन भी وسوف نرى أن كثير من المفسرين وأعداء الإسلام قد लगने أهملوا هذا المعنى नहज وطبقوا बेहुदा और هذه الآية على تهمة حقيرة بشعة ألصقت بالنبي صلى الله عليه وسلم وخاضوا في النقاش، مع أن الله تعالى يتحدث هنا عن كل نبي بأنه لا يخون. ثم المعنى الثاني هو القيد والتصفيد. الغل هو القيد والتصفيد. يقول الله تعالى خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه، هذا ورد في سورة الحاقة. خذوا هذا المجرم وصفدوه جيدا ثم ألقوه जालिम लोग हैं في الجحيم. هذا ما يقول الله تعالى الملائكة بالنسبة للأساة والظالمين. जकड़ कर يقول هذا ثم ألقوه بعد القيد في الجحيم. छुपी दुश्मनी को भी कहते हैं والمعنى الثالث هو الغل، أي العداوة الكامنة الدفينة. يقول الله تعالى ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري वेलों को निकाल कर बाहर फेंक من تحتهم الأنهار، أي سوف ننزع من قلوبهم कि हर मान الأغلال الدفينة. هذا هو المثال الذي يبين أن كل معنى لا ينطبق في كل سياق وفي كل إنسان. और उनको निकाल مثل لا يمكن أن يكون الأحقاد الدفينة في قلوب الأنبياء، वो माने गिल के नबी पर इतलाक नहीं पा सकते सीने की فمعنى الغل بمعنى الحقد الدفين لا يمكن أن ينطبق للرسول صلى الله عليه وسلم. الحقد خصلة ذميمة جدا وهو موضوع حقير جدا، गिल के इस तस्वुर فإنما يقوم به الأراذل أمر الرسل فهم أعلى من أن نربطهم بهذا المعنى. और गिल गुल कहते हैं والغل हाल है तो الذي جمعه أغلال ما يوضع في عنق المجرم، इसका ولا ينطبق هذا المعنى أيضا هنا، لأن هذا المعنى يمكن أن ينطبق على الأذان، ولكن الأنبياء أسمى من ذلك हाथों को من أن نطبق لهم هذا المعنى. कंजूसी के ثم الغل هو ये मजमून الربط والقيد بمعنى البخل، وهذا मगलूला ورد فيه وقالت اليهود يد الله مغلولة. खुद ने कहा कि अल्लाह के هذا ما ورد في سورة المائدة. मगलूल हैं बंधे हुए हैं يقول اليهود أن يد الله مغلولة. हाँ यद एक सिंगल में वाहिद में इस्तेमाल हुआ है कि अल्लाह का हाथ बंधा हुआ है وليس المعنى هنا أنه देते थे यहूद أنه بخيل لا ينفق، सिर्फ
ये मुराद नहीं है कि वो कुछ खर्च नहीं कर सकता, وإنما المراد حقيقة هنا النبوة. उसने किसी को देनी थी वो दे चुका है। أن اليهود يقولون أن الله تعالى قد آتى نبوته من قبل ولن يؤتي لأحد، بهذا المعنى يد الله مغلولة. والثابت من القرآن الكريم أنه بعد يوسف عليه السلام قد اعتقد اليهود هؤلاء هذه الأمة بأنه لن يبعث له بعده نبيا، فيد الله مغلولة هنا يعني أنهم قالوا أن الله تعالى لن يؤتي النعم الروحانية لأحد لأن يده قد غلت، سواء غلها أحد أو أصابها عيب فلا يستطيع أن يؤتي أحد هذه النعمة. إنه لا يؤتي عطاء النبوة الآن، والآن ملزم بأن لا يؤتيها أحد. هذا المعنى لا يليق بعظمة الله تعالى كما لا يليق بعظمة النبي، ولا علاقة لهذا المعنى بالرسول صلى الله عليه وسلم كما هو ظاهر. अगर अल्लाह के हाथ नहीं बन सकते और उसकी अता हमें إذا كانت يد الله لا يمكن أن تغل، كذلك يد الرسول صلى الله عليه وسلم لا يمكن أن تغل، بل زمنه ممتد إلى يوم القيامة، किसी और का कोई ज़माना नहीं मगर उसी ولا زمن لأحد بعد الرسول صلى الله عليه وسلم، بل كل من يأتي يكون تابعا له. ففيود الرسول صلى الله عليه وسلم مستمرة وجارية كما أن الفيض الرباني جار إلى يوم القيامة. फरमा दिया है। فإن الله تعالى في شخص رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أجرى هذا الفائد. ثم يقول الله تعالى ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط. هذا ورد في سورة الإسراء. الله تعالى يخاطب المؤمنين بصيغة الواحد وينصحهم. इल्म और अहले अक्ल की वो नसीहत है जिसको खुदा يا أهل العلم والعقل तमाम मोमिनों के लिए ये एक नसीहत बन जाती है। من المؤمنين إننا ننصحكم بأن لا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط، لا تجعلها قريبة هكذا إلى عنقك ولا تطلقها كل الإطلاق، इनके दरमियान की राह इख्तियार कर। بل عليك أن تسلك مسلكا وسطا معتدلا. लेने का मतलब ये है कि फैज़ ربط اليد بالعنق ألا ينفع أحد غيره और दूसरे ولا يقدر على فعل خير، कि तुम्हारा कोई इख्तियार وإطلاق اليد يعني لا يقدر الإنسان على شيء أو يلقي كل شيء للآخرين باسم السخاء، يرتكب هذا الإسراء एहतियात के नाम بالطرف، أو باسم الحيطة والحذر يحرم الناس من فيده كلية. ये मुख्तलिफ इस्तेमालात هذه استعمالات مختلفة وردت في القرآن الكريم. आपको बताऊं وأذكر لكم هنا أمرا مهما أن هذا المنظر ورد في القرآن الكريم في معنى آخر أيضا. लादेना और सियासी لقد ورد هنا ضم اليد إلى العنق بمعنى मगर البخل، कुरान करीम में ولكن في آية أخرى अता के मानों में قد ورد هذا التصرف أو هذا المنظر بمعنى عطاء روحاني ولا ينتبه إليه البعض. उसमें إن موجة موسى قال له فيها له واضمم يدك إلى جيبك أو نفسك أو جسمك، और फिर वो रोशन हो जाए। ثم قال تخرج بيضاء من غير سوء. ما هو المراد من ذلك؟ لا شك أن هذه كانت معجزة في الظاهر أيضا، ويظن الناس أن هذا هو المعنى فقط، ولكن المراد أن الذين يقتربون من النبي ويصبحون أيديه وأعوانه وصحابته وخدامه ويعيشون معه، हाथ चिमटाता है वो रोशन हो जाते हैं। والذين يضمهم إلى نفسه فإنهم يضاءون ويقتبسون من نوره ويستفيدون من فيوضه. इंतहाई कंजूस فنفس المنظر الذي كان يعني कोई नक्शा
منتهى البخل के पर هو نفسه عندما استخدم في مكان آخر इस्तेमाल होता है इसके इजहार के लिए। دل على الفيض والعطاء الروحاني. नबी का कुर्ब है जो रोशनी فقرب النبي يهب نورا والبعد عنه يحرم من النور. बस वो जो कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है कि فيقول الله تعالى في مكان آخر استمسكوا بالعروة الوثقى ولا تنفسوا عنها. वो याद रखना चाहिए हमेशा يجب أن نضعها في الاعتبار دائما. के साथ ज़ाहिरी कुर्ब तो हम लोगों के लिए إننا لا نستطيع أن نقترب من الرسول صلى الله عليه وسلم ظاهرا لبعدنا عنه زمنا وماديا، आपके साथ उस तरह चिमट जाएं ولكننا إذا أردنا نوره فيجب أن نستمسك به माल हो जाया करता था। وننضم إليه كما كانت يد موسى إذا ما دامت منضمة إلى عنقه وصدره كانت مضيئة. هذا لا شك أنها كانت معجزة في الظاهر أيضا، ولكن المعنى الحقيقي يجب أن لا نغض الطرف عنه، وهو أن القوم الميتون الذين لم يكن عندهم نور قد نالوا النور بانضمامه إلى صف موسى. खसासत और कंजूसी का मजमून है और न فترون أن المشهد الواحد يدل في مكان على العطاء والجود وفي مكان آخر على الخسة والبخل. والإمام رازي يقول الغلول هو الخيانة कहते हैं वो وأصله أخذ الشيء في الخفية. इसका असल मफहूम ये है कि कोई चीज़ दूसरों से छुपा कर ली जाए। युकालो अगल्ल जारिज़ो يقال वस्सालिखो أغل الجزار والسالق أي إذا أبقى في الجلد شيء من اللحم على طريق الخيانة. عندما या चमड़ी उतारने يسلخ الجزار الماعز مثلا فيترك بعض اللحم مع الجلد जिल्द के साथ ليأخذه إلى بيته ताकि जिल्द के साथ अपने घर ले जाए। مع الجلد. अलगिल्लो अलहिक़्दो तो वहाँ والغل الحقد. إذن ففي مثال الجزار كان الله تعالى قد رسم لنا بذلك سيرة النبي رسما كاملا كأنه يقول तो मुराद ये है कि नबी इतनी भी खयानत नहीं करता, أن النبي لا يخون एहतियाती के साथ بقدر اللحم والشحم الذي يأخذه الجزار مع الجلد إلى بيته. और हमने देखा है अमूमन ये खसाब उस ज़माने में लक़द कैसे थे। لا ندري أي نوع من القصابين هؤلاء كانوا في ذلك الزمن طماعون جدا. لقد قدمنا كثيرا من الأضاحي وفي ربوة، وكان الجزارون لا يتركون شيئا من اللحم أو الشام مع الجلد إطلاقا. खसाब का बच्चा نعم إذا جاء مع القصاب ابنه غير الماهر فكان يترك مع الجلد شيء من اللحم أو الشحم. तो इस लिहाज से माने ये होंगे कि उतना فالمعنى أن النبي गैर का माल वापसता नहीं रहता। لا يمكن أن يأخذ مال الغير بقدر ما يأخذ القصاب غير الماهر مع الجلد जानवर को عند سلخ الماعز مثلا، करता है, उसकी गलती से कुछ हिस्सा गोश्त का या चर्बी का लगा أو ما يبقى مع الجلد بخطأ هذا القصاب من شحم ولحم مع الجلد. ثم ورد الغل الحقد الكامن في الصدر सीने में छुपा हुआ हो, من العداوة الدفينة في الصدر. والغلال अंडरवेयर कहते هو ما نسميه الملابس الداخلية كالفانيلا وغيرها. हैं, बुनियान वगैरह ये सब उसमें आ जाते हैं। गल्लहु फलानुन का मतलब है غله فلان يعني أخذ الشيء छुपा लिया, خلشة ووضعه بين متاعه.
बाकी सारे वही माने हैं जो पहले। أما المعاني الأخرى فقد ذكرتها من قبل. गल्लल बईर गल्लतन में कहते हैं وغل البعير غلة يعني اشتد عطشه ولم ينقطع رغم شربه الكثير من الماء. गल्ला पिया तो है उसने लेकिन उसकी प्यास की बुझ सकी। لقد شرب كثيرا ولكن कोई चीज ظمأه لم يزل. जब प्यास ना बुझे तो सीने में एक थोड़ी सी आग عندما لا يزول العطش مع كثرة شرب الماء يخيل كأن نارا تلتهب في الصدر. इस्तेमाल करते يريد المرء أن تخمد ولكنها لا تخمد. तो कहते हैं فغل البعير بهذا المعنى بأنه يشرب ولكن لا يزول عطشه. मजमून आम था जिसका जिक्र यहाँ चला। هذا الموضوع كان عاما ये मुमकिन ही नहीं है بأنه لا يمكن لأي نبي أن يخون في الخيانة التي حمله الله إياه. के दौरान इसके जिक्र की क्या जरूरत पेश आई। السؤال هنا لماذا جاء ذكر ذلك خلال واقعة असल ये غزوة أحد؟ ये आयत عامة المفسرين يقولون أن هذه الآية जबकि كانت قد نزلت بعد غزوة بدر सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम عندما اتهم أحد المنافقين الأشقياء بأنه قد سرق قماشا من الحرير أو في بعض الروايات رداء من الحرير الأحمر. मगर मुस्तशरिकीन ने कहीं से रवायत والمستشرقون أخذوا هذه الرواية दिमश्क وحولوا الرداء الحريري هذا إلى سجاد حريري دمشقي खा लिया था। ويقولون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سرق هذه السجادة. والمفسرون يتأثرون بهذه الروايات ويعتبرون شأن نزول هذه الآية हाँ ये वाक़या हुआ था। ويقولون أن هذه الآية تتعلق ببدر. ولكن السؤال هنا لماذا ذكرت هذه القصة خلال الحديث عن غزوة أحد؟ इसका उज़र तलाश कर ويقول المفسرون للرد على ذلك वो जो بأن الواقع أن هؤلاء الصحابة الذين تركوا الممر في غزوة أحد تذكروا أن الرسول صلى الله عليه وسلم والعياذ بالله قد متهم بسرقة قماش حريري. وتذكروا أيضا أن الرسول صلى الله عليه وسلم والعياذ بالله قد بعث مرة جماعة من الصحابة للحرب وعندما رجعوا जो गाजियों ने ذهبوا لمهمة وحصلت بعدها حرب ورسول الله صلى الله عليه وسلم لم يعطيهم نصيبا من غنائم الحرب. فظن هؤلاء الواقفين في الممر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ربما يقول أنكم كنتم في الممر ولم تكونوا في الحرب ولذلك لن نعطيكم شيء. فالمستشرقون قد أخذوا هذه الروايات وقد أخرجوا ما في قلوبهم من غل وحقد فينطبق عليهم كلمة غل هنا أيضا. ألا نتناول هذه الرواية الوهمية ونناقشها عقلا. الحق أن هؤلاء الصحابة الذين تركوا الممر في غزوة أحد القرآن يذكر أنهم تنازعوا وخاضوا بحثا طويلا. काफी अरसा तो अपने अमीर से बहस में पड़े रहे हैं। لقد ظلوا يناقشون أميرهم طويلا. والسؤال هنا الذي لم يفكر فيه أحد هؤلاء المفسرين كم كانت المسافة بين المعركة उनको इतनी जल्दी थी وبين هؤلاء حتى يتعجلوا ظانين أن الرسول صلى الله عليه وسلم يأخذ الغنائم ولم يعطهم منها شيئا. रद्द कर रहा है। هذه أفكار خبيثة حتى إن أعداء الإسلام غيري أيضا يرفضها. يقول صحيح أنهم قد تركوا الممر ولكن لا يمكن أن يفكروا في ذلك الوقت أن लेकिन उस वक्त ये सोचना उनका बैठे
أنه من المحال أن يفكروا أن الرسول صلى الله عليه وسلم سوف يحرمهم من الغنائم لأنه متهم من قبل أيضا من حرمان بعض الصحابة الذين أرسلهم في مهمة من الغنائم. فهذا الأمر مرفوض جدا ولا نسمعه بعد ذلك. يقال أنهم ظلوا يتنازعون، وفي هذا التنازع يكون الآخرون قد أخذوا الغنائم، وبعد ذلك قرروا أن يذهبوا وينزلوا من الممر. وعندما وصلوا هناك فالمنظر هنا يخبرنا أن العدو لم يكن قد رجع وشن الهجوم على المسلمين من خلف الممر ثانية. قد مضى كل هذا الوقت، وعندما وصلوا هناك كانت حالة أمن ولا نجد. لماذا لا نجد هناك رواية بأن الرسول صلى الله عليه وسلم زجرهم وقائلا لماذا جئتم هنا، ولم يذكر في رواية أن بعضهم جمعوا الغنائم وبعضهم اشتركوا في جمع الغنائم. وعندما قام العدو بالهجوم المضاد فلا يبقى لمثل هذه الأشياء أمور أي شيء، كل هذه أمور مفترضة. ثم ينسجون من هذه الروايات أقوالا وأشياء يجب أن يكون التفسير بحسب السياق بما يليق بعظمة القرآن وعظمة الإنسان الذي يكون الحديث هنا، ويجب أن لا يتنافى مع عظمته. الله تعالى قد استخدم هنا كلمة النبي وهو كلمة عامة وليس لا تخص الرسول صلى الله عليه وسلم، ليس الدفاع عن الرسول صلى الله عليه وسلم فقط بل عن الأنبياء كلهم. والحادث يتعلق بغزوة أحد. يقول هنا أن من وضع له الأمانة في يده فإن هذا يؤدي حقها بدون أن يخضع لأي ضغط. الحق أن هذه إشادة بثبات الرسول صلى الله عليه وسلم في الحرب، ويخبر أنه ببركة ثبات قدم النبي صلى الله عليه وسلم في الحرب صار المسلمون غالبين بعد أن كانوا مغلوبين. إن البعض من المسلمين لم يؤدوا أمانتهم، ولكن هذا الرسول قد أدى أمانته حق الأداء، فلم يرتكب أي نوع من الخيانة في أداء حق الأمانة. كانت نيته سليمة كما كان عمله سليما، ولم يتزعزع عزمه أبدا، بل ثبت كالجبل الشامخ في الحرب وأدى حق الأمانة، أمانة الثبات في الحرب. ثم يقول الله تعالى: ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة. لا يمكن إن مقام الرسول صلى الله عليه وسلم أسمى من كل نبي، وليس ممكن لأي نبي آخر أن يغفل عما سوف يفعل به يوم القيامة. إنه يحاسب نفسه دائما ويخاف أن يحاسبه الله يوم القيامة. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم أدرى بهذا الأمر من كل نبي آخر. كان دائما التفكير في أنه يحاسب عند الله، وهذا ما يفعله كل نبي طوال حياته، وهذا هو معنى التقوى. يقول الله تعالى: لا يمكن أن تنسبوا أي نوع من الخيانة إلى النبي، لأن الله تعالى إنما يضع الأمانة في يد من هو أهلها. فالحديث هنا والإعلان هنا عن عصمة الأنبياء كلهم، ولا سيما الرسول صلى الله عليه وسلم. والعدو الإسلام غير المستشرق يستنبط من هذا أن هذا هنا إقرار بارتكاب الأنبياء الآثام، ولكن هذه الآية ترفض ذلك.
उस अमानत لأن اعتبار النبي آثما يرادف خيانته في الأمانة الموضوعة في يده सी है, والتي هي أمانة بمعنى واسع उसके तमाम لأنها تتعلق بجميع أحكام شريعته وأوامرها ونواهيها. जब भी अल्लाह का नबी हो और الذي يكون نبي الله किसी अमर की अताअत से فهو لا يستطيع أن नहीं की तरफ يرفض الطاعة في أي أمر من أوامر الله تعالى. ومثل هذا الإنسان يكون أمينا. وكل الأنبياء بريئون من الخيانة في هذه الأمانة. هناك نبي فقط यानी सर يبدو هذا الأمر لم يتحقق في شأنه في الظاهر، وهو آدم عليه السلام. يقال عنه जा सकता أنه لماذا أكل من الشجر الممنوع؟ की तरफ जाने की क्या जरूरत थी? अगर वो अमीन थे ما دام أمينا وما دام نبيا وما دام النبي لا يخون في أمانته فلماذا فعل ذلك؟ किया। जहाँ तक الجواب का ताल्लुक है أنه فيما يتعلق بالخطأ किस्मत के खिलाफ नहीं है, فهذا الخطأ لا يتنافى مع الإسمة، والخيانة تتطلب القصد، नजीद लहू अज़मा ولكن الله تعالى يقول ولم نجد له عزما तो बेवजह नहीं मौत بأننا أن عفونا عن آدم خطأه उसमें का इरादा الذي تعتبره إثما لم يكن يرتكبه آدم قصدا وإرادة، بل وقع فيه بدون عزم. وبعض الأحيان الإنسان يقوم بشيء باعتباره برا है कि वो नेक काम नहीं था, بينما يثبت فيما بعد أنه لم يكن برا. ومثل هذا الإنسان वाला तो नहीं शुमार होगा, لن يعتبر خائنا، وإنما يعتبر أنه قد خدع. पर भी दयानतदारी से जो गलती हो उसके बाद भी एक والخطأ الذي يرتكب الإنسان باسم البر लग जाए, आप किसी को शिकार समझ रहे हो निकले فلا يعتبر लेते हैं عمدا خطأ متعمدا. فأحيانا يطلق الصائد الرصاص إلى الصيد فيصيب إنسانا، ومثل هذه الأحداث تقع في أمريكا كثيرا. يطلقون الرصاص إلى غزال فيصيب إنسانا، والمحاكم تبرز ذمة مثل هذا الإنسان ولا تعتبر إثما ولا تعاقبه ولا تعتبر جريمة قتل إلا أن يكون قد ارتكب هذا الإهمال قصدا. और बेहतियाती भी يجب في الإثم يجب أن يكون العمل إرادة وبإهمال مقصود، عندئذ يعاقب الإنسان. والذي يقتل إنسانا لابد أن يتندم إذا كان شريف النفس ويتوب ويستغفر. وهذه قصة آدم، إنه ارتكب هذا الخطأ بدون قصد فزل ضميره يؤنبه ويستغفر حياء في أوراق الاستغفار، فيقول الله تعالى إنني عفوت عنه وبرأته لأن خطأه لم يكن متعمدا. ईसाइयों का अगर कोई एतराज था فإذا كان النصارى يمكن أن يعترضوا فكان يمكن أن يعترضوا على قصة آدم، ولكن الله تعالى قد برأ صحته وقال إنه لم نجد له عزما. فهذه الآية عامة بدون استثناء وتتحدث عن كل نبي بأنه لا يخون أبدا. इब्न अब्बास की एक रिवायत هناك رواية لابن عباس قد نسجوا بسبب هذه الحكاية السخيفة عن الرسول صلى الله عليه وسلم بأنه كان والعياذ بالله يخون في الغنائم. किसी माल में बददियानती यानी आपके ऊपर इल्जाम लगाते أعني أنه اتهم بأنه كان يخون في الغنائم، मुफस्सिरीन ने यहाँ बांध दिया नाहक, ولكن المفسرين قد ذكروا هذه الرواية ظلما، था और ये बात ही अजीब लगती مع أن الموضوع أوسع من ذلك. وقد أخذوا آية تتعلق ببدر ووضعوا هنا. अल्लाह ताला कुरान के أليس غريبا أن الله تعالى يتحدث هنا عن أحد दूसरे मौके पर ويذكرها في أحد ومع أنها تتعلق عن بدر، मंसूब की जाने लगी, ثم يبررون ذلك بروايات फलां वक्त
تنسب إلى هؤلاء الفارين من الممر نيات فاسدة يقولون أنهم فكروا أن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يؤتهم شيء من الغنائم لذلك فكروا هكذا. إنه جهل لا يمكن أن يتصوره أي من العقلاء. إن الأعداء قد اتهموا الرسول صلى الله عليه وسلم بسبب هذه الرواية، لذلك نحن مضطرون لذكرها. هناك رواية كما قلت عن ابن عباس: ما كان للنبي أن يغل في تفسير هذه الآية بأن الرسول صلى الله عليه وسلم اتهم في رداء أحمر في غزوة بدر، وبشأنه نزلت هذه الآية. فظن البعض لعل الرسول صلى الله عليه وسلم أخذ هذا الرداء المفقود. هذه الرواية وردت في كتاب التفسير الترمذي، ولكن الترمذي نفسه يعتبره حديثا غريبا وهو غير مرفوع، وليس اسم ابن عباس مذكورا هناك، بل خسيف رواها عن مقسم، فهذا الحديث ليس غريبا بل مرفوض أيضا. وأبو داود وعبد بن حميد وابن جرير وابن أبي حاتم أيضا ذكر هذه الرواية. وكل هذه الروايات تشير إلى أن المنافقين اتهموا النبي صلى الله عليه وسلم بهذه التهمة. والمفسرون يخوضون في هذه الروايات ويقولون أنه كانت هناك تهمة، ولا شك أن هؤلاء الصحابة المأمورين بحماية المال فكروا هكذا. وهناك تفسير القمي وهي تبني على هذه الرواية. فقد ورد في هذا التفسير أن شخص جاء النبي صلى الله عليه وسلم وقال أن فلانا سرق هذه القطيفة، هذا الرداء. أن القمي يذكر أولا رواية سرقت رداء، ثم يذكر أن السارق أخذ. إذا كان السارق قد أخذ فانتهى الأمر، فما الحاجة لذكر هذه الأشياء لنجعل الرسول صلى الله عليه وسلم تحت تهمة؟ هذا أمر فردي، وهذه رواية من التفسير القمي وليست رواية مرفوعة، وهذه رواية تفصيلية تقول أن الرسول صلى الله عليه وسلم بعث رجالا فحفروا مكانا أخفى فيه هذا الرداء. الغريب أن المفسرين الآخرين الخائضين في هذا البحث لم يعلموا بهذه الرواية، ولكن على كل حال إنها محاولة جيدة من القوم لإنهاء هذه القضية. وورد في ابن مردوي أن هذه التهمة كانت أثيرت من قبل المنافقين، وهذا ورد في الطبراني وأبو يعلى أيضا. كل التفاسير مليئة بهذا البحث. والتفسير البيضاوي والجلالين أيضا ذكر هذا الأمر. واري قد نقل عن الجلالين والتفسير الروفي، والتفسير الروفي لم نعثر عليه. ورد فيه ونزلت لما فقدت قطيفة. आगे है कतीफतन को कतीफतुन लिखा हुआ है, फाइल इसका फकदा के वो होगी। يقول فقدت قطيفة. ونزل لما فقدت قطيفة، يقولون نزلت لما فقدت قطيفة حمراء يوم بدر. والقطيفة الرداء الذي يتغطى به المرء، فغابت هذه القطيفة هذا الرداء الأحمر يوم بدر. فقال بعض الناس لعن النبي صلى الله عليه وسلم أخذها. तो बाद लोगों ने कहा कि हो सकता है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ले ली हो।
ये रिवायत روايات كلمات هذه رواية غير محتاطة جدا، हालांकि مع أن البيضاوي أيضا ذكر هذه الرواية وذكر فيها أن المنافقين قالوا ذلك، नास को ولكن मुसलमानों में ये هذا المصدر يقول أن بعض الناس قالوا كأن المسلمين جعلوا يقولون ذلك. والقسيس فيري ترك ما ورد في البيضاوي وغيرها من التفاسير بأن المنافقين قالوا ذلك، وأخذ من الجلالين والرؤوفي اللذين ورد فيهما أن بعض الناس قالوا ذلك، وذلك ليعطي انطباعا بأن هذا الأمر لم يكن هينا يمكن غض البصر عنه، بل صار هذا حديث الناس، وكأن هو والعياذ بالله أن الرسول صلى الله عليه وسلم أخذ هذا الرداء ولذلك فقد. तमाम तफासीर ताजुब होता है इस बात को लिए الغريب أن التفاسير لا تزال تذكر هذا الأمر بدون انقطاع حتى يمل المرء देख देख कर سماعه कि क्यों इस बात को इतनी अहमियत وقراءة هذا الأمر. لماذا أعطوا هذه الأهمية عبثا؟ वहाँ नहीं है, किसी और जगह किसी और मस्जिद में बयान हो रही है। ويذكرون هذه الرواية في تفسير آية لا علاقة لها بالموضوع، فقط يذكرون ذلك لكي يجعلوا النبي صلى الله عليه وسلم تحت تهمة. अच्छा, एक तफसीर रूह मानी में लिखा हुआ ये आयत وورد في تفسير روح المعاني أن هذه الآية कि शायद हमें جاءت ये دفعا للشبهات التي انتابت الرماة المأمورين بحماية الممر. الغريب أنهم يقولون أن الله تعالى عرض رسوله صلى الله عليه وسلم لشبهة دفعا للوساوس التي يقال أنها انتابت الرماة. لم تكن هناك هذه أي وساوس في قلوبهم، ولكنهم يخترعونها. أما الرازي فذكر أيضا أن هذه الشبهة تولدت في قلوب الرماة، غيرها أنه ذكر رواية أخرى أيضا. मगर साथ ही इमाम राजी दूसरी रवायात भी बयान करते हैं, फरमाते हैं कि जंग हुनैन के रोज يقول في يوم حنين हवाज़िन के गनाइम جاءت النبي صلى الله عليه وسلم غنائم قبيلة هوازن فسرق منها شخص إبرة فنزلت هذه الآية. सुई क्यों उठाई है जबकि لماذا سرقت إبرة مع أنه لا يليق بالنبي أن يقوم بأدنى خيانة أيضا؟ ये भी मरकूज है। तो जब रवायतें इसी किस्म की आ रही हैं तो इन فما دامت هذه نوعية الروايات فكيف يمكن الاعتماد عليها؟ इमाम राजी सिर्फ इतना ज़रूर लिखते हैं ثم إن الراضي يقول شيئا جيدا، وهو أنه إذا كان هذه الآية تتعلق بالنفي اتهام فهي مبالغة في ردها. तमाम يعني الرازي بالمبالغة هنا أن الله تعالى قد ذكر هنا الأنبياء جميعا وقال أنهم لا يمكن أن يقوموا بخيانة. إذا كانت الخيانة لا تتفق مع أي نبي فما بالك بالنبي صلى الله عليه وسلم، فهو أسمى من أي خيانة كثيرا. فإذا كان لابد لنا من أخذ هذه الرواية لتطبيقها على هذه الآية، فما ذكره الرازي هنا أفضل تفسيرا وأفضل معنى. وهذا النفي يماثل قول الله تعالى ما كان لله أن يتخذ ولدا. बहुत से وكثير من المفسرين قد ذكروا حديثا بصدد هذه الآية
ورد في الصحيحين صحيح الإمام بخاري وصحيح الإمام مسلم وما ورد في الصحيحين يعتبر حديثا عالي المرتبة को दर्ज करते हैं। عموما ऐसी हदीस وهذا الحديث उसकी सेहत का मर्तबा काफ़ी बुलंद हो जाता है। बस ये कहते हैं ورد في هذا الحديث بالتفصيل तफसील से ये बयान करती है कि क़यामत के दिन أنه سيأتي वसल्लम يرى النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة قوما يحمل بعضهم على عنقه بعيرا وبعضهم معيذا وبعضهم خروفا وبعضهم أشياء أخرى وهم يصطرخون للنبي صلى الله عليه وسلم يغيثهم आप फरमाएंगे فيقول لهم النبي صلى الله عليه وسلم لا أغيثكم ولن أنصركم اليوم لأن النبي करता है لا يخون ولا ينصر الخائنين कि वो ख़यानतें होंगी जो वो अपने गर्दनों पर فكأن ما خانوه من أشياء سوف يحملونها على أعناقهم तौर पर أولا من الأخذ بظاهر كلمات هذه الرواية يتنافى مع تصور हिसाब के الجنة والنار الذي يقدمه القرآن الكريم مختلف الأحاديث की मुख्तलिफ आयात में मजमूई तौर पर नक्शा खींचा गया है। वहाँ इन भेड़ बकरियों का वहाँ كيف يصل هذه الحيوانات من بعير وماعز وغيره بأجسامهم تحملهم أرواح الناس على أعناقهم فهذا الحديث له مفهوم روحاني وليس ظاهري उनका बोझ उनकी ज़मीर पर पड़ेगा, إنما مفهومه أن उनको दिखाया गया है। ثقل خياناتهم يشعر به ضميرهم इलामती तौर فقد صور الله تعالى هنا और हर बदयान يصور الله تعالى هنا उसके بخياناتهم أي أنه يكشف لهم خياناتهم जो लोग रोज़मर्रा أما إذا كان حمل الزهر إذا كانوا يريدون الأخذ بالكلمات فإن بعض الناس يغصبون أراضي الآخرين بعضهم يغصب فدانا وكبار الغاصبين يغصبون آلاف من فدادين الآخرين فهل أن هؤلاء القوم الخائنون يأتون بهذه الأراضي حاملين أيها على أعناقهم فالحقيقة أن هذه تمثيلات कर दी जाएंगी। يكشف الله بها أن خياناتهم تكشف لهم يوم القيامة وسوف يلقون الذلة والخزي يوم القيامة इस हदीस को बांधा गया है और मुफस्सिरीन इस हदीस की तरफ बकसरत इशारा करते हैं। فالمفسرون يربطون هذا الحديث بهذه الآية ويقولون أن الرسول صلى الله عليه وسلم ما دام كان يعرف أن هذا سيحصل يوم القيامة ولذلك बदयांती मुमकिन नहीं कि आपको لا يمكن أن يخون ये है कि रसूलुल्लाह إذ كان خائفا من يوم القيامة الواقع أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان أمينا منذ طفولته बच्चे थे उस वक्त से अमीन कहलाते كان يسمى أمينا عندما كان طفلا صغيرا وكان العرب सारा अरब يعرفون أمانته حتى ادعاه النبوة तो ताजुब है कि मुसलमान मुफस्सिरीन इसकी الغريب أن المفسرين لا يشيرون إلى هذا الأمر वाक़या ये है कि एक ऐसा शख्स जो रसूल الواقع का अमानतदार हो أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان أمينا عظيما कर देना ولا يمكن ذكر مثل هذه التهمة بشأنه जो उसके इल्ज़ाम को उस مع عدم ولا يليق أن ذكر مثل هذه التهمة بدون ذكر الصفات الحسنة التي تفند هذه التهمة كلية ولا تبقي منها ولا تذر ذكر مثل هذه الشبهات أن الرسول صلى الله عليه وسلم خيانة هذه أمانة في يدنا يجب أن لا نخونها الرسول صلى الله عليه وسلم لا شك كان أمينا علينا وقداسته أمانة في أيدينا وإذا سمعنا مثل هذا الذكر بشأنه ولم نفند مثل هذه الشبهات فإننا نخون في هذه الأمانة التي وضعت في أيدينا ألا نقرأ عليكم أقوال بعض المستشرقين इन बातों में الذين يذكرون هذه الروايات और क्या क्या लिखते हैं। ويعترضون على الرسول صلى الله عليه وسلم वक्त बचाने के लिए
لتوفير الوقت أقرأ عليكم الكلمات الأصلية لهؤلاء المستشرقين. يقول المستشرق سيل: As some say, on the هذه الآية نزلت عند البعض عند تقسيم الغنائم في غزوة بدر، بينما يرى البعض أن بعض الجنود ظنوا أن محمدا قد أخذ سجادا حريريا ثمينا فقد من الغنائم، Al-Baydawi और ويشير إلى وينقل هذا देख ली है بزعمه जिनका भी हवाला पड़ा है من البيضاوي والجلالين. ما أني قرأت عليكم ما ورد في هذه التفسيرين لا يذكر هناك أي شيء من سجادة. who occasioned the loss of the battle ثم يقول their station because they imagine Muhammad أن البعض يقولون أن هذا ما قاله الرماة الذين تركوا مكانهم يوم أحد، لقد ظنوا أن محمدا لن يؤتيهم من الغنائم. रूफी का हवाला उसने दिया। وقد ذكر هنا البيضاوي बेल साहब लिखते हैं tradition أما المستشرق بيل يقول أن الروايات تقول أن محمد اتهم a cloak بسرقة رداء من الغنائم يوم بدر. निस्बतन बेहतर है لقد استخدم كلمة رداء وهو أقرب إلى ما ورد في الروايات التفسيرية. क्या कहते हैं बीडी लिखा जिसका मतलब बैदवावी होगा ويقول यानी बेदावी أن البيضاوي يظن أن هذه الآية نزلت دحضا لهذه التهمة of the charges ضد الرسول صلى الله عليه وسلم، أو نزلت نهيا للرسول صلى الله عليه وسلم من أخذ الغنائم سرا، were left out of the distribution لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يؤتي شيئا لبعض الذين ذهبوا في مهمة ولم يؤتهم الرسول صلى الله عليه وسلم من الغنائم شيئا. انظروا إلى شر هذا المستشرق أنه يقول أن البيضاوي يقول إما أنه دفع أن هذه الآية نزلت دفعا للشبهات التي اتهم بها الرسول صلى الله عليه وسلم، أو نهيا للرسول صلى الله عليه وسلم من أن يسرق كما فعل من قبل. might possibly يقول self-reproach on his لأن محمدا كان في غزوة في حالة نفسية صعبة، وفي مثل هذه الحالة يتذكر الإنسان أخطاءه، فلذلك استيقظ ضميره فتندم على ما فعل من سرق الغنائم من قبل، وقال قد ارتكبت هذا الخطأ من قبل، لذلك اخترع هذه الآية من عنده في القرآن الكريم والعياذ بالله. هذا هو ما يقوله المستشرق بيل، وسوف أقرأ عليكم وسوف أخبركم من هو بيل هذا. أما المستشرق مونتجومري وولت فيقول context of the dishonesty which is mentioned here, fraudulent, some accusation of unfair treatment had been made. يقول أن هذه الآية It is said نزلت بالتهمة أنه left their place لصقت بمحمد الخيانة في الغنائم، for example is وليس صحيحا. يقول أمير المؤمنين إن هذا يتهم النبي صلى الله عليه وسلم بقوة، ويقول أنه لا يمكن أن يكون الرماة قد فكروا. अंदाजा करें किस الذين يتعلمون على أيدي هؤلاء المستشرقين يمكن مدى تصمم عقولهم. जो उनके रगो रेशा में सरायत कर إن هذه السموم تسري في عروق هؤلاء الناس. إنه يدافع بكل ذكاء، ولكنه لا يدافع عن الرسول صلى الله عليه وسلم، إنما يدافع عن الرماة. أما النبي صلى الله عليه وسلم يقول يمكن أن يكون قد فعل ذلك، فلا حاجة للدفاع عنه. हो सकता है, इसलिए मैं उसका दफा नहीं करूंगा.
मौदूदी साहब भी इसका जिक्र करते हैं और कुछ أما المودودي فيذكر هذه الروايات بدون أن يقول شيئا في تفنيدها، بل يمر بها مر الكرام ويقول أنها الرسول صلى الله عليه وسلم اتهم بهذه الأمور. أما رودويل فيقول to act dishonestly. أن قوله تعالى ما كان للنبي أن يقول في تفسيره أن هذا Created a إشارة للتهمة التي اتهم بمحمد صلى الله عليه وسلم بأخذ الغنائم سرا. ये the Holy Quran version وهناك مفسر شيعي مرزا مهدي بويا يزدي هو أيضا يذكر هذه الروايات بدون أن يفندها. ये Reverend Very यानी أما القسيس में लिखता है Reverend Very فيقول في تفسيره Comprehensive Commentary on the Quran يقول قوله تعالى ما كان لنبي أن يقول Shale says on the authority of Bedawi and Jalaluddin that this passage was revealed as some say وهو يقول المستشرق Reverend Very Muhammad of having privately كالمستشرقين الآخرين made all of silk ويهزي مثل كلامهم نقلا عنهم إنه ينقل عن المستشرق سيل imagined Muhammad ويزيد من عنده نفس الكلام related he once ويقول as an advanced أن and in the meantime أن the enemy سجادا divided ثمينا those who were with him in the action and gave nothing to the فقد مرة action from duty. من بين الغنائم ترجمة ومحمد وعرف أن محمد बेहुदा सलाई هو الذي والعياذ بالله سرق هذا السجاد हाकर पेश करता है والإشارة هنا إلى ذلك السجاد. ثم أشير في الروايات अपने लिए ना بأن الرماة और उसकी तरफ इशारा है قد فروا من مكانهم يوم أحد जो आर्चर्स لأن محمدا ये भागे थे कि वो जानते لم يكن موضع ثقتهم काबिल एतमाद والعياذ بالله और पहली जंग में لأن इसलिए अगर تصرفا كهذا قد حصل منه في حرب سابقة فخافوا أنهم إذا تأخروا فإن محمدا لم يؤتهم شيئا من الغنائم. إنهم لا يذكرون ما ورد في القرآن الكريم بأن هؤلاء الرماة تنازعوا، किसी रिवायत में ये जिक्र नहीं है रिवायत لا يشيرون إلى هذا التنازع. هذه روايات موجودة. झगड़ा चला है इन लोगों का لقد جادلوا مع رئيسهم رئيس الرماة جدالا وقد ذكره القرآن أنه كان تنازعوا وهذا الأمر محفوظ في التاريخ، ولكن هذه الرواية لا تذكر إشارة ولا كناية ما ورد فيها ما دار بينهما. हज़रत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार को दाग إن هؤلاء الذين يدعون أنهم باحثون محققون إنهم يريدون تشويه الرسول صلى الله عليه وسلم بهذه الروايات، وللأسف أن المفسرين المسلمين أيضا ينضمون إليهم إذ يذكرون هذه الأمور ولا يفندونها. वेरी फिर लिखता है द तफसीर रऊफी से ثم يقول القسيس ويري يقول المفسر الرؤوفي صاحب التفسير الرؤوفي لقد نزلت هذه الآية عندما طلب بعض الصحابة أن يعطى من الغنائم أكثر من إخوانهم الآخرين، فقال الله تعالى يجب أن يعامل الجميع معاملة سوية ويعطوا نصيبا مساويا من الغنائم. अब मैं وإلا يكون هذا خيانة. الآن سوف أقول لكم بهذا الصدد شيء آخر ومزيدا مما قلت. इस तरह इशारतन هذا الرسول الذي
يتهمه هؤلاء ولو تلميحا. إن هذا الرسول سيرته الطيبة وأمانته قبل النبوة وبعد ادعاء النبوة شهيرة، وهؤلاء يهملون هذه السيرة ويتكلمون بدون الإشارة إلى ذلك. هذه الخيانة يرتكبونها وسوف يسألونها يوم القيامة. إنهم يتهمون الرسول صلى الله عليه وسلم بخيانة واهمة، وفي حين إنهم عندما يلصقون به هذه التهمة إنهم يرتكبون خيانة عظمى. لماذا لا يدافعون عن هذا الشخص الطاهر؟ والشخص العادي أيضا عندما يسمع تهمة سخيفة كهذه لا يراها جديرة بالسماع والالتفات وحتى للتفكير فيها. أول شيء أقوله في هذا الصدد، ما دام هناك تهمة ضد الرسول صلى الله عليه وسلم، فلماذا لا يقول هؤلاء عن المسيح عليه السلام أن أمه أيضا كانت تتهم وقال اليهود كذا وكذا؟ اليوم بعض الباحثين المحققين يتهمونها بهذه التهم، فلماذا لا يذكرون ما قال هؤلاء؟ وفي هناك كتب جديدة، وهناك قسيس من نيوزيلندا قد قال علنا بأن ما اتهم به المسيح صحيح. نعوذ بالله. هذا ما هؤلاء المجانين يوجدون في الجيل الحالي، ولكنني أقول ما داموا يذكرون هذه التهم لماذا لا ينفونها؟ هذه وقاحة وإساءة عظيمة. إن هؤلاء المتهمين قليل الشكر ووقحون جدا. إن القرآن عندما يذكر ما اتهم به أطهارهم فإنه يعلمهم أسلوبا للرد عليهم. القرآن يقول وقولهم على مريم بهتانا عظيما. لقد لعن اليهود لأنهم ألصقوا تهمة شنيعة بأم المسيح، أمه الطاهرة، ووصف هذا أمه قائلا وأمه الصديقة: أيها اليهود إنكم تسمونها غير طاهرة، إنها كانت من نسوة الطاهرات العظيمات ولها مكانة عظمى بينهن. لقد هذا ما علمنا القرآن الكريم بشأن كبار أهل الكتاب. ولولا تبرئة القرآن الكريم لصحة مريم لم يكن عند المسلمين دليل على تبرئتها. أما النصارى فعندهم دليل على تبرئة صحة الرسول صلى الله عليه وسلم. المسلمون لا يعرفون كيف كانت مريم، لا نعرف حياتها كيف عاشت، والأمة التي عاشت بين مريم هي التي تتهمها. عندما جاءتهم تحمل ابنها لم يكن ابنها قد ادعى النبوة، فليس هناك عداء له بسبب نبوته، وإنما هو انتباه عام، وكل القوم يتهمونه بهذه التهمة. فلماذا لا يذكرون هذا الأمر؟ لولا أن الإسلام قد برأ صحة مريم لم يكن عند أي مسلم مجال لعدم تصديق هذه التهمة، لأن ما يقول القرآن هو خلاف الواقع في الظاهر. كل أسباب لتصديق هذه التهمة موجودة، ومع ذلك انظروا إلى عظمة القرآن الذي نزل على قلب محمد وإلى عظمة تعاليم محمد صلى الله عليه وسلم، أنه قد فند هذه التهمة تجاه مريم تفنيدا شديدا، واعتبر اليهود مردودين ملعونين. لو حصل مثل هذا الحادث اليوم لا اتهمت مثل هذه المرأة، ولكن القرآن يعتبر اليهود ملعونين. وهكذا برأ صحة مريم بأن مريم التي كانوا يعرفونها لا يحق لهم أن يتهموها مع سيرتها الطاهرة،
أن يتهموا بهذه التهمة. ثم سماها القرآن وأمه الصديقة، وبين أن اللعنة التي نلقيها على اليهود ليس قسرا ولا ظلما، بل لأن سيرة مريم تفند गुजारी थी वो किरदार अज़ीमुश्शान था هذه التهمة. कि उसकी لقد عاشت بينهم عيشة طاهرة، कुरान करीम ने एक एक लफ्ज़ के अंदर كانت صديقة. सारी कहानी لقد ذكر القرآن في كل كلمة كل هذه القصة وخلفيتها، ولكن المسلمين لا يعرفون هذه الأمور ولا يعون. कोई ईसाई उस किरदार की أما النصارى فلا يستطيعون أن يأتوا بأي دليل على طهارة مريم، कहता कि मरियम इस तरह पाक साफ थी। ما دام كل اليهود كانوا يتهمونها. أما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان أعداؤه أيضا يعترفون بأمانته علنا، वालों के सामने तो ऐसा खुला وكانت أمانته جلية واضحة، كأن نور قلبه نزل عليه نور من السماء فأضاء ما حوله. बस जब तक فكان आपने दावा नबूवत قومه يسمونه أمينا حتى قبل الدعوة मीन कहती نبوته، وعندما أعلن نبوته فأيضا لم يستطيعوا أن يسموه غير أمين. अमीन होने का इल्जाम नहीं लगाया। ما عزمها شهادة على عظمة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. ईमान किरदार की لماذا لم يسموه غير أمين بعد ادعائه النبوة؟ कि गैर अमीन هل انتهى الوقت بهذه السرعة؟ इन्ना طيب نبدأ غدا من حيث تركنا. والسلام.